Salam alaikum, Azulf la compte et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, le thème li rani hab nhedr alayh ou li rani haba nhedr alayh, c'est la slow life. La slow life. El hayat bi bata. Manich ntarjem bla bonne façon, mais c'est exactement chno wa li ma3na li rani haba fi lhaq. La slow life, c'est une nouvelle mode. Enfin, quand je dis nouvelle, c'est déjà plusieurs années. L'ihya, rujou' ila tariq namat l'aïch al-qadim, ta' djedoudna. Vous voyez, kifash kanou aïchin, djedetna ou djedoudna, mais avec le confort ta' douk. Koulouli kifash. Donc, sûrement, vous savez déjà, ou kayen bzaf minkoum l'am déjà aïchin bahat tariqa, et c'est la meilleure façon de vivre. Ahsan. طريقة ضد القلق ضد الضغوطات تاع الكوتيديان تاعنا tous les jours نروحو نخدمو ولا نروحو نشرو ولا نروحو نجرو على كوارتنا tous les jours كل يوم نجرو اي الوقت يجوز بالخف نحسو روحتنا عيانين على فان تاع لا جورني نحسو روحتنا ديباسي بكامل الجريات بكامل لي بروجي بكامل لي بابي ا ريغلي بكامل بزاف الحاجات الماكله كيف كيف الماكله اللي ناكلوها دايور لا كامل اللي يخدموا لا ماجوريتي خلينا اللي يقدر يروح لي ريستورون سينو ياكلوا في لي فاست فود سي اكل سريع وهنا لا سلو لايف ما فيهاش غير الحياه ببطء فيها لا سلو فود الاكل ببطء والاكل ماشي ببطء سي با فريمون ماشي نترجم مليح الاكل à l'ancienne, tariqa tabikri, c'est-à-dire le haja tkoun ma tatawr ma tahawlatch bzaf, le ghida hadak ma ykounch tahawl bzaf, ykoun l'aqrab men kifash tnkhlaq kifash khalqo rbi f chjara kifash khraj, c'est-à-dire que ma kach bzaf les colorants, ma kach les additifs alimentaires, ma kach la transformation ou la retransformation, la surgélation, la congélation, kamel hadouk les hajat li ybeddlou l'ardiya تولي ما عندها حتى علاقه مع الطبيعه تاعها دونك هادي سي لا سلو فود هادي سي نوليو للاكل الاقرب من الطبيعه هذا سي احسن ريجيم نقدروا ننصحوا به كولي واش تحبي كول واش تحب مصح لازم يكون الاقرب من كيفاش كان لاليمون هذاك في الطبيعه ديالو Voilà, un exemple, ماشي كيف كيف كي تاكلي البطاطا مغليه وتاكليها سي با انا اون شيبس سي ماشي كيف كيف تاكلي دو تشربي دو لي ولا تاكلي جو سي با كيل كريم شانتي جو سي با كيفاش تخدم داكور دونك سي دي زيكزامبل برك اوكي مي لا سلو فود هي لو فات نوليو للتغذيه الأقرب من الطبيعة واللي ما كانش عليها تحولات كثيرة نقللو الماكسيموم من تحولات داك الغذاء باش نتناولوه il y a aussi la slow fashion. La slow fashion, c'est le fait que, parce que c'est quoi la mode, Nesli Tilbessout, elle décore. Quand je dis fashion, je ne parle pas que de vêtements, je parle aussi de décoration d'intérieur, de vêtements, de design, t'as les objets, les nchiriouhom. La slow fashion, c'est l'audatanit, il a نروحو نفرينيو شويه فوالا نديرو لي فرين على كاع هاد التغيرات السريعه اللي صراو لا مود تتبدل كل 3 شهور كل صافي دير كوا صافي دير كو شاك 3 mois كي حيتشري ملابس جديده ولا راكي رايحه تبدلي اون ديكوراسيون لدارك جديده ولا اواني جدد ولا اشاك فوا لا كونسوماسيون تزيد ولا لي زامبالاج يزيدو ولا ترونسبور تاع هاد لي مارشانديز يزيدو ولا لي ديشي يزيدو ولا البيئه تتلوث اكثر À chaque fois, ce n'est pas écologique, ce n'est pas économique, mais c'est une chose économique, mais c'est une chose qui le mizaniya taak, واش عندك كوم بودجي ماشي مليحه لا بلانيت تاعنا اي بيان وي سي امبورطون ماشي مليحه
Parce que ça nous prend du temps. تاخدمنا وقت, تاخدمنا الطاقة, تاخدمنا حاجة اللي تخلينا on s'attache pas les choses. On s'attache pas, نبدلو كل دايمين كل دايمين الحاجة هذيك, لوبجي هذاك يولي ما عندوش de la valeur. Alors c'est quoi la slow fashion? C'est de s'habiller avec des vêtements تانيت الأقرب من الطبيعة اللي ما صراوش عليهم بزاف تغيرات كيما القطن كيما لا لين. Bon, en Algérie, ça pourrait coûter très très cher ce genre de vêtements. Ou bien les faire soi-même, bien sûr. Sinon, les marques, les dirohaka, des vêtements vegan ou un peu, je ne sais pas comment dire, bio, je ne sais pas si ça existe. Madabia Econo, mais bon, je pense que voilà. Mais c'est surtout le fait que لباس تاعك يكون الأقرب من الطبيعة وهذا صحي avant tout. يكون الكوتون ما يكونش سينتيتيك ما يكونش النيلون ما يكونوش هادوك كاين دي فيتمون تغسليهم لي كولور تاعهم سور بلاس يحلو سي شيميك سي حاجة فريمون مضرة داكور. Ou tenet, mais tu connais حاجة لي à chaque fois تبدليها تكون une mode parce que le fait de changer Damon, les vêtements, c'est pas haja intéressant, c'est pas quelque chose de bien, même pour le moral. C'est bien de changer, oui, mais machikoulium, ok. Donc, la garde-robe tanat kun a des modes, li, ça ne se démode pas. Des basiques, hajat, basiques, les qu'adou ou les نروحو بالعقل على هذه لا كونسوماسيون على هذا الاستهلاك هذا نروحو بالعقل نديرو لي فران على الاستهلاك تاعنا كسو سوا الملابس كسو سوا الاثاث ولا لي زوبجي دو ديكوراسيون الاواني هادو ما كامل روحو بالعقل لازم نروحو بالعقل فانا نتريا ابري كل واحد يدير كيما يحب مي انا سا ما انتريسي بروميرمون الكوتي الصحي باسكو سي لو تام ان بو تاع لي فيديو تاعي نهدر عن قريب ولا عن بعيد من الدومين تاع الصحه مي يبقى عنده توجور علاقه مع الصحه ومع تطوير الذات ومع ليكولوجي الريسبي دو لا ناتور قد ما نقدروا بيان سور اون ني با نون بلو داكور اون فا با مانيش رايحين نكونوا لو ماكسيموم تاع الماكسيموم مي بون سينو نعيشوا في كاش غابه ولا مي نو رانا ما نقدروش نكونوا او توب مي نحاولوا نديروا واش نقدروا داكور دونك سي دو كونسومي اقل استهلاك ببطء الاستهلاك اقل وهاد الحاجه نو سولمون مليحه للصحه مليحه للميزانيه تاعك تما اقتصاديه مليحه لا بلانيت دونك البيئه اللي نعيشوا فيها ومليحه سورتو لو مورال لو فات كو اون فرين اون رالونتي ماشي اون فرين اون رالونتي On ralentit le rythme tana. On ralentit le rythme tal hiet tana. Que ce soit f'tervia, que ce soit f'la mode, que ce soit f'la hiet. Ça veut pas dire mettre le jeu des chralek ou la tjeri ou la non. C'est normal. Le jeri est fait à faire. Mais, n'si ou n'erdolwakt. N'si ou ouch n'hom al hajet li. يهضموا الوقت تاعنا ويهضموا الطاقه تاعنا واعداء اعداء اعداء لا سلو لايف الاعداء تاعها سي تو سكي نوميريك بيان سور مانيش حنقول لك كامل اوني ان بيتي بو اكرو لي تيليفون ولي زيكرون مي هادو هما الاعداء الكبار داكور لا تيليفزيون لو تيليفون لورديناتور لي زيكرون هادو هما الاعداء تاع لا سلو لايف باسكو بهم تجري الدنيا تجري الوقت يجري تقعدي تقولي نحكم لو تيليفون 5 دقائق يجوزو جوج ساعه ولا اكثر الوغ مانيش نقول الفو لي زونلفي مي الفو نقللو منهم باغ اكزومبل ما كيش اوبليجي ا موان كو تخدمي سور انترنت ما راكيش اوبليجي تشدي تليفون كل دقيقه وتكونيكتي ولا تشالي لا تيلي لي زونفون تقدري تولفي لهم لا تيلي ما تنشعلش الصباح باسكو ان جينيرال تقولي ايا نخليهم يشوفوا نص ساعه وخلاص ولا ساعه وخلاص ولا انا نشوف ساعه وخلاص ولا نص ساعه وخلاص ولا بالك بوكو بلوس ماني هذا اكزومبل برك ومن بعد كي تشعليها تنساي روحك وما تقدريش وتبدا حاجه ويبدا بروغرام وانت راك تخدمي شغلك وتشوفي اون ميم طون ولا لي زونفون كيف كيف يلعبوا يشوفوا اون ميم طون ابري تنساي ابري سا ديفيان ديفيسيل نو ليديال سي كو مع الصباح ما تشعليهاش حتى لساعه معينه
C'est-à-dire que صباح اللي ما تشعليش لا تيلي حتى لساعه معينه صباح اللي ما تشديش ديك لا كونيكسيون تاعك انترنت حتى لساعه معينه تقولي ا بارتير دو هاد الساعه معليش نكونيكتي مي صباح il faut prendre un moment même si ما نقدروش نتبقوا هاد لا سلو لايف toute la journée il faut نتبقوها يا لو كان un petit moment في la journée ou de préférence صباح de préférence صباح parce que صباح اللي عندنا اللي عندنا الوقت الاكثر كي نحبوا نديروا حاجه وما نقدروش نديروها كل يوم نقولوا نبدلوا ما طلعيش تاعنا نبدلوا طريقه العيش تاعنا نبدلوا لو ريتم تاع المعيشه تاعنا وما نقدروش نتبدلوا كل يوم نعاودوا نديروا لا ميم شوز سي باسكو ما ولا يكون عندك ان بروجي تقول يعني حابه نديرو مي ما عنديش الوقت الوقت الاحسن هو صباح ديجا حنا في لا كولتور تاعنا الجيريان يقول لك صباح تكون البركه دونك سورتو صباح بكري كي تبكري وتنوضي بكري هذيك اللي فيه لو بلوس البركه يا اي دي ليفر على هذا الشيء كيما ان ليفر اللي دار فريمون ان سوكسي سي ميراكل مورنينغ دو ال الرود لو ليفر كي قريتو دي بار بون بان لي لوتور كوراجو واش عاش وكيفاش تخرج من المحنه تاعو ايتو مي انكور اون فوا عندهم شغل اخترعوا النهوض باكرا اختراع دونك سا ما ديرونجي تانيت مي بون باسكو حنا عندنا فلا كولتور تاعنا من بكري نقولوا البركه صباح شغل واحد اللي بكر يلقى البركه يلقى الخير يلقى داكا وهو في لو ليفر تاعو يهدر اكل بوين لي نوض صباح بكري لي نوض صباح بكري يطول في لا جورني تاعو ولو كان يدير لي بروجي اللي عنده البلوس دو ديفيكولتي يديرهم صباح ما يستحقش يديرهم العشيه ولا يدير لهم حساب العشيه باسكو خلاص تهنى منهم ودارهم صباح باغ اكزومبل عندك باغ اكزومبل تريتي لازم تريتي ابان تبدا تريتي صباح الا عندك اون باسيون تاع لو كروشي وكي حابه ديري دو كروشي وجامي عندك الوقت في لا جورني باسكو تخدمي ولا باسكو تربي ولا باسكو ما على باليش اي بان تقدري تنوضي صباح بكري و هذيك لا جورني تطوليها بزوج سوايع الا مولف تنوضي على 7 تعودي تنوضي على 6 ولا على 5 ونص الا مولف تنوضي على 8 تعودي تنوضي على 6 والا مولف دائما فوالا على حسب وقتاش عاد تنوضي تزيدي ساعه ونص ولا ساعه ولا زوج لهذيك لا جورني تاعك ويكسبليكي في لو ليفر تاعو بلي لو سومي على حسب حنا واش نقولوا نسحقوا الا امنتي بلي تسحقي 8 سوايع رقاد بان تسحقي 8 سوايع رقاد الا امنتي بلي 6 يكفيوك بان 6 مريحين يكفيوك فريمون وتحسي روحك اون فورم ميم كي ترقدي uniquement cette soirée. Wesh, j'ai pas aimé le livre, c'est quand il dit blé que le graf internet quelqu'un li hdar al miracle morning ou yshkrom al oul ma fhamch ou قبل ما يفهم بلي كان يشكر فيه عم بالو سرق له الفكره فريمون ماشي جاني الضحك برك جيتي شوكي باسكو فوالا باسكو انكور اون فوا البركه تاع لو ماتان سي كالكو شوز لي تاعنا مسيو ال الغود ماشي تاعك برك تاع لي مسلمون من بكري وهاد الحاجه جدودنا وجداتنا يعرفوها اي دونك فوالا جو فولي دير سا كوميم ميم سي سي ان بون ليفر وننصح به مي كان لازم نقول هاد الجملة دونك فوالا parmi les outils تاع لا سلو لايف تما الحياة هكذا تفريني شوية فيها تو غالونتي فيها سا في با دير حنا تقولوا لي حنا لي الجيريان غالونتي و جو سي با كوا نو Je ne parle pas de ça. Maintenant, quand tu ralentis la productivité, maintenant, quand tu ralentis le travail, tu ne travailles pas. Non. Ralentir, ce n'est pas ça. Ralentir, c'est au contraire. Travailler mieux, se concentrer, quitte qu'on y travaille, quitte des réflexes, que ce soit là, kiff le poste de travail, ou la fédère, ou la raquette de mifichre, ou la quitte des réflexes, des gâteaux, la quitte des réflexes, la quitte des réflexes, quitte des réflexes, quitte des réflexes, عندك ألف فكرة في راسك ألف فكرة دوك ندير هادي ونزيد هادي وندير هادي وراسك كامل اللي خمم طول طون وراكي أ 100 كيلومتر أور داخل راسك إبان هادي ماشي لا سلو لايف هادي الوقت تاعك يجوز تخي فيت ولا جورني تاعك تجوز تخي فيت والحياة راهي تجوز تخي فيت وندامة تجي تخي فيت نو مانيش نقولك فو با تكوني بروديكتيف أو كونتخيغ راني نقولك غالونتي كي ديري هاديك الحاجة هاديك الحاجة كي تكوني ديريها غير هي إفو با بونسي إفو سو ديكونيكتي لازم
تديبرونشي الخيط تاع راسك وتخمي غير على هذيك الحاجه. راكي ديري دي جاتو، اي بون تخمي غير على هذوك لي جاتو، كيفاش راكي تفورميهم، كيفاش راكي تشبحيهم، كيفاش راكي ديري لهم لو غلاساج. راكي ديري دو كروشي، احسن طريقه كونتر القلق، احسن طريقه هي لي الحاجه اللي تشغل لك يديك. شفت ماما الله يرحمها كانت en plus d'être capable de trouver le diagnostic gratuitement qui est tout le temps en cas d'urgence ou quand tu travailles ou quand tu t'habilles fin à bonne santé ou tu t'habilles derrière ou quand tu t'as le temps bon quand le mec a internet à fait le temps il a du bon internet après mais malgré ça quand elle faisait de la couture quand très mashallah quand très mais qu'est-ce qui aide qu'on en roule bla man lebso des œuvres d'art quand dire du crochet ou bzaf le maman t'as qu'on ait des rouhaka parce que quand bzaf les endom had la passion had la passion et la patience quand dire du crochet quand dire du tricot quand dire de la peinture sur soi qu'on le win le cat le t'es bien parce que du cas les écrans le jeriet t'chmam alors oui dilna الوقت هو يهضم الوقت هو يهضم الطاقة فوالا دونك كنت نقول بلي هاد لي زيكرون راهم يهضموا الوقت راهم يهضموا الطاقة الوقت راهو يجري اونكور بلوس بون ماشي غير هادو اللي يهضموا الوقت تخمام زايد تقلق زايد باسكو كاين تخمام لي يصلح تخمام لي كونستركتيف لي ابري ما كملتي تخمم ياك حد ديري حاجه باش تلقاي حل وكاين هذاك التخمام تاع الخوف والتخمام تاع التقلق اللي ما عنده حتى هدف لي طلعي به وتحطي في به وما حاش يصلح ويدي كتر الوقت بور سيرتين بيرسون ماشي كاع بيان سور دونك لو تروك فلا سلو لايف دايور لو ليفر اللي هدرت عليه يهدر على لو ميراكل مورنينغ ما يهدرش كامل على لا سلو لايف لا سلو لايف يا دوتغ ليفر يتكلموا عليها بالك جو فيري اون فيديو مي لا جو اون بارل بلوس دو سلو لايف كو دو ميراكل مورنينغ يتسمى جو فولي دير بليك لازم نغالونتيسيو لازم نغالونتيسيو باش نركزو على العمل اللي رانا نديرو فيه باش نتقنو العمل اللي رانا نديرو فيه كي ديري حاجه ديري غير ديك الحاجه على فوا اتقنيها ركزي عليها خمي ايجابيا على ديك الحاجه اللي راكي تصنعيها ولا اللي راكي ديريها كي تحبي تقراي ان ليفغ ولا عندك ان بروجي نيمبورت كال بروجي طولي من لا جورني تاعك اون تو ليفون بلوتو بكري بساعه ولا بزوج على واش موالف او ديبي الحاجه تجيك صعيبه مي ابري تولي سهله اكثر واكثر باسكو ديجا في قانون الجذب هكا نبداو حاجه ومن بعد تجينا اسهل وتقرب منا اكثر دونك الفو سونتريني لهاد لي شوز ماشي حاجه تجيك في نهار ولا سي حاجات لي نتدربوا عليهم بالعقل بالعقل نتدربوا نغالونتيسيو في حياتنا بالعقل نتدربوا نغالونتيسيو في الاستهلاك بالعقل نتدربوا نغالونتيسيو في الشراء نغالونتيسيو في التخمام نغالونتيسيو في الحاجات المضره باش يكون بلوس طاقه تكون اكثر طاقه تكون اكثر وقت تكون اكثر تركيز على الحاجات الايجابيه ولا برودكتيفيتي Voilà, donc c'était une petite vidéo à la slow life qui fait que nous ralentissons dans notre vie avec les choses qui sont bien ou nous ralentissons pour nous focaliser sur les choses qui sont bien. J'espère que ça vous a plu. Inch'Allah, il y aura une autre vidéo qui parle de ce sujet et je vous dis à la fin. Allez-vous, à la fin, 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 à la